طيبا. الله يمسيكم بالخير. أولا يعني أتقدم بالشكر للبيت العربي للسيدة ميرنا أو الآنسة ميرنا سيدة ميرنا ولصالح الجعافرة ولكم جميعا. أنا لا أعرف الشخص الغريب، لا أعرف محمد أبو زيد، يعني هو ليس صديقي أصلا، التقينا يعني، لكني أعرف ظله، لكني أعرف ظله وأعرف مآثره. في قصة صغيرة أحكيها عن رجل كان يجلس في بيته، وفي لحظة من لحظات أراد الخروج، وكان في يده مفتاح السيارة، وفجأة انطفأت الكهرباء، يعني أصبح المكان مظلم فلا يستطيع البحث عن المفتاح. وفجأة خطر له أن في الخارج ثم الضوء، فخرج إلى ذلك الضوء خارج البيت وبدأ يبحث عن المفتاح. فجاء جاره أيضا، وقال له عن ماذا تبحث؟ قال أبحث عن مفتاح السيارة. وقال له أين أضعته؟ قال في بيتي. وهنا المفارقة أن محمد أبو زيد يذهب بعيدا في البحث عن كيفية كتابة نصوصه، مثل طائر يجمع عشب المجاز ويجمع أيضا ريش المعنى ويبني أعشاشه في قوارير من الزجاج، هناك نصه الشفاف. أيضا هو الشخص الوحيد كشاعر القادر على التخلص من ظله، فالكائن الوحيد الذي يتخلص من ظله هو الطير حينما يطير في السماء ويبتعد ذلك الظل ويتلاشى. أيضا الظلال يعني لها أشكال، حين نموت نتخلص من ظلالنا، أيضا يعني نتخلص من ظلالنا، وظلال لها أشكال، هنالك ظل مصنوع يأتي من الكهرباء، لكن ظل هذا الرجل فهو ظل طبيعي يتلعثم ويبكي ويحزن ويتوتر، هو ظل مرافق له ومتلاصق معه أيضا. لا أريد أن أقول أن الفرق بين الشاعر والإنسان أن الأول يمتلك عدسة تحركها روحه لامتصاص الخبأ الذي لا يراه الإنسان، فالشاعر يرى السماء ليست زرقاء ويرى الماء بطريقة أخرى، لا يرى قوس قزح كما نراه، هو يرى أشكال أخرى ويعيد تصنيعها بنصوص جميلة ينتجها بشكل يعني مليئة بالأسئلة الواخزة ومليئة بالأفكار الغريبة. الشعر ليس الذي يكتبه طبعا أبو زيد وأنا أيضا وكثير من الزملاء الذين يكتبون قصيدة النثر، هم لا يعني لا يلتزموا بتلك القوالب، يسأل الشعر هو إحساس أيضا، فقبل أن يكون يعني مكان مثل البناء الذي نضع فيه مشاعر، نحن نكتب الشعر الحر يحلق أينما يريد، لا يريد أن يكون داخل يعني غنائية غريبة ملزمة، فربما يعني الفضاء يكون أكبر.
يعني خليني اول شيء انا يعني طبعا انا ما بقراش لا قراءه جماليه على حي كظل، انما انا اتحدث عن الشاعر محمد ابو زيد، فاعرفه كالاتي في نص من احد نصوصي، فاقول: هل تعرف شيئا عن هذا الشاعر؟ قلت: اعرف عنه القليل، عمل فزاعة طيور في حقل مليء بالغزلان، كان يوجه الفراشات إلى حقول النار، يجيد التلعثم أمام المراهقات، يتقوس ظهره أمام ثقل المجاز، ويبكي كثيرا من أجل أن يملأ الفراغ الغامض. حين توقف قلبه في إحدى المرات، رأى الناس أصابع شفافة تفتش في عينيه عن صور نادرة، وكان المعنى يسيل من جسده كدم مهدور. والآن نترك المجال لمحمد أبو زيد لنسمع. تفضل. بداية أهلا وسهلا بالجميع، شكرا للمنتدى البيت العربي الثقافي على هذه الفرصة الرائعة، شكرا للأصدقاء، شكرا للقائمين ميرنا حدقاء والصديق صالح جعافرة، شكرا للأصدقاء والأصحاب الذين أصروا على إقامة هذه الأمسية، شكرا لكم جميعا. أنا لا أجيد عبارات الشكر. أنا طويل كفاية. فاتحة لخاتمة الكتاب. صادقت الموتى، صادقت الموتى ولم يصدقني أحد من الأحياء، لم أبكي لكني توجعت. صادقت الموتى ولم يصدقني أحد من الأضحياء، لم أبكي لكني توجعت. هكذا عدت من هناك وحيدا، أحملني على ظهري كلما تعبت. ثقب في المسافة يجعل من الرواية أكثر اكتمالا، شق في الجدار يجعل من القصيدة أكثر حزنا، بعض من الأصابع في اللوحة ستجعلها تبدو أكثر ملوحة. كذلك ينقص هذا العزف قليل من الخيال لكي يبدو أكثر طراوة من الخيال نفسه. هكذا تماما، هكذا تماما صادقت المسافة، ونسيت في المقهى قلبي وقدمي، وكنت كلما تعبت حملتني على ظهري ومشيت. ضامع لعاطفة الصبار، يورثني قرنفلة وجمر. الورد مرآتك الآن يحصي شذاه ويحتشد فيك، والورد ينهش ما تراكم من برد ويلعن الفراغ الذي يملأك. الورد صباحك نعاسك الشهي يقول لك: خذ كحل السماء ليتحلل صدر الريح فيك، أعلاك فردوس أسفلك جناح من فضة. فزع من تعب لا يتعب، فزع من تعب لا يتعب، من هذا الخراب في وطني، من نزوة في الظل، من صهيل في دمائي، وعويل يمارس العتمة بي،
يتخبط كفراشة منهكة، فزع من تعب لا يتعب، من هذا الخراب في وطني، من نزوة في الظل، من صهيل في دمائي، وعويل يمارس العتمة بي. يتخبط كفراشة منهكة، فزع مما يشتهي الموت منك ومن لحم القصائد ومن وطني، فزع من ضجر المدن ورائحة البكاء، من فراشة برية كسرت دم الضوء، من حمامة طعنتها الريح، فزع من ضجر المدن ورائحة البكاء، من فراشة برية كسرت دم الضوء، من حمامة طعنتها الريح، فزع من وصايا الملح، من وجع الكلمات، من القصائد المتخثرة في دمي، فزع من كفي، فزع من كفي ومن دمع المنافق، من قبري المفعول غصبا في هذه الحياة، فزع من أولي وأوسطي وآخري وأعلاي وأدناي، ومما بين بيني وبيني، من طريق الغيم العقيم ومن النوم فيك. فزع من فراشة برية كسرت دم الضوء، من حمامة طعنتها الريح، فزع من وصايا الملح، من وجع الكلمات، من القصائد المتخثرة في دمي، فزع من كفي ومن دمع المنافق، من قبري المفعول غصبا في هذه الحياة، فزع من أولي وأوسطي وآخري وأعلاي وأدناي، ومما بين بيني وبيني، من طريق الغيم العقيم ومن النوم فيك صدقي. فزع من النوم فيك كي لا أحلمك ثم أصحو الوحيد في زقاق الوقت. فزع من النوم فيك كي لا أحلمك ثم أصحو الوحيد في زقاق الوقت. فزع من انشقاقي مني إليك أو عليك، من ذهولي وانعزالي، من هشاشة الفرح في جسد النحيل، من قزح يفكر أن يصير ظلا للرحيل، من زحمة في الظل تلعن ظلها، ومن ظل يخلعني ليمارس الطين من الحرب. فزع من هذا الخراب في وطني، فزع من معناي، فزع من معناي حين لا أدركني فلا يدركني معناي، من ضلوعي في اللا شيء، من كل شيء فزع، وكل شيء فزع من وجودي. ورد ورد لمعناك، ورد لخد الأرض، ورد لخد الأرض، لزند الأرض، لصدر الأرض يغفو كي يستريح وتستريح، ورد ينفلق مع الصباح كي تحيا الفراشات، ورد لآنيتها الصغيرة عند السرير، لركبتيها، لسرتها، لدفترها، ورد يخمش ذاكرتها لينز من خلالها حزن النبي، ورد لآنيتها الصغيرة عند السرير، لركبتيها، لسرتها، لدفترها، ورد يخمش ذاكرتها لينز من خلالها حزن النبي، لشبق الوحدة في سريرها ورد، لانكماشها ورد، لفستانها، لضحكتها، لقفزتها بين الورد ورد، لتقلبها ذات الورد ورد، ورد للمارة، ورد للقادمين، ورد للراحلين، للشهداء ورد، ورد للرصيف الوحيد، للنوافذ، للجوع، للبرد، للخيام، للسياج، للبنادق، للمقابر، للموت ورد. وأنت
تسير إلى قبرك خذ كل هذا الورد معك كي تفقه معناك حين تتفتق من رحم الأرض ورد. وحبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف وحبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف وحبيبتي أشكرك وحبيبتي الشمس لا تمل الصعود ولا الابتسامة ولا السؤال عن تموجات الظل بين أصابعي وتسكنني حبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف ضحكة الندى للغيم الأخضر طلع الزنابق فجر الأنوثة وقع أقدام الصباح خلخالها أيائل ولونها القمحي وشم ووشمها في الساق جذع للعنب وحبيبتي فضة القمر سورة البحر آيات التجلي وقت الخشوع وحبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف ضحكة الأحمر للشفاه وابتسامة الأظافر للطلاء الماكر صلاة العطر والتسبيح زغرودة السحاب كلما مر بالوسائد وسائدي أنا دهشة الأحلام على خد النعاس نعاس الشهي أنا وحبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف خدر الحنين نبيذ الغواية رؤايا النبية وهذا الصهيل والحلم المسافر بين دمعتين هذا الزحام الأحمر الذي يورثني البقاء هذا الجرح الغائر باتساع هذه البراءة كنج الحرير وحبيبتي فرس جموح تقود عربة الإله نحو الطريق المؤدي للخلود وحبيبتي رابعا وخامسا وعاشرا وألف مريم المخاض شيء عسير والفجر هو مخاض اليوم الفجر مش شيء سهل يعني الواحد يشوف مخاض الفجر عسير وطعنة في خصرة الليل مخاض الفجر عسير وطعنة في خصرة الليل فأي شهوة تجعل من انتشاق الفجر دهشة أي ذروة تنجب الندى تجعل من العصافير تنتعل الريح والفضاء تمتطي صهوة المدى وتشد خيوط الشمس لتفيق من صدر السماء آية أي لذة حين يسفك النور على خد الصباح ليصير ثمة ياسمين وإذ انتبذنا من أوجاعنا مكانا قصيا وإذ تفيأنا ظل ما تبقى من أشيائنا جنوب غيابنا أو احتمالنا شرق ظلنا أو ضلالنا غرب موتنا أو قيامنا حتى إلى ما جاءنا مخاض القصيد وهزنا جذع الشوق صحنا مريم يا مريم أورثتنا حزن الصليب أوجاع الكنائس والمسيح رعشة الأجراس في وقت الصلاة يا مريم إني هززت كل نخلات الوجود ما ساقطت منها تمرة ولا رطب يا مريم أورثتنا حزن الصليب أوجاع الكنائس والمسيح رعشة الأجراس في وقت الصلاة يا مريم إني هززت كل نخلات الوجود ما ساقطت منها تمرة ولا رطب ولا ظللت أحلامي ولا أناخت راحلة أوجاعي لتستريح من هذا التعب ما نسج العنكبوت خيوطه ولا رتب الحمام عشه على باب غاري وارتقب ما قطع أصابعه القهر حين تجلت أرواحنا زغب أكل النمل عكازنا حلما عليه حين آه نتكئ والهدهد ضل طريقه وأطال في غيابه حتى صار غيابه لنا نبأ يا مريم أي المواقيت أجمل للصلاة لياءة النداء للمكوث في هدأة الوقت أي الأماني أجمل للتمني
أي الأحلام أجمل للبقاء للهروب من طين الفراغ يا مريم؟ أينا في غيابة الجب مستوقد من ربه نارا تؤنسه تأتي إليه بقبس تحرق فيه أوجاع أبي لهب؟ يا مريم أينا في غيابة الجب مستوقد من ربه نارا تؤنسه تأتي إليه بقبس تحرق فيه أوجاع أبي لهب؟ أي الغياب أجمل للمجيء؟ أي الغياب أجمل المجيء إليك والهرب؟ أي العصي قد تأكل صدى أوجاعنا تشق بحر الآهة فينا تنجينا من هذا الغرق؟ ما صلبت أوجاعنا يا مريم ولا قتلت، لكنه عمرنا على جحيم الوقت صلب. هيئ لنا، هيئ لنا أن سنأتي يوما نبيذا يجري من واحات العنب. هيئ لنا أن سنشق في العتمة نوافذا من شهب. هيئ لنا يا مريم أن سيارة سينتشلوننا من قاع العتمة ومن رطوبة القبر وصمت القبر وما نهب. أن إذا احتطبنا بعض أحلامنا ذابت آلامنا وتبت يد البرد تبت وتب. أن هيئ لنا أن سنأتي يوما نبيذا يجري من واحات العنب. هيئ لنا أن سنشق في العتمة نوافذا من شهب. هيئ لنا يا مريم أن سيارة سينتشلوننا من قاع العتمة ومن رطوبة الصمت وصمت القبر وما نهب. أن إذا احتطبنا بعض أحلامنا ذابت ألامنا وتبت يد البرد تبت وتب. أن سنبني سفينة ننجو بها إذا ما فاض بحر أوجاعنا وأرواحنا سلب. هيئ لنا أن سنجري لمستقر لنا، لمتكئ لنا، لمنزل لنا لا صخب فيه ولا نصب. هيئ لنا يا مريم أن من فك الحزن سننجو إذا صبرنا. هيئ لنا يا مريم أن من فك الحزن سننجو إذا صبرنا، فإن صبرنا فلنا نزيف حتى جفاف في العروق، وإن صبرنا فالآهة بعشر أمثالها والصبر حر بما يزيد، وإذا صبرنا ربما تنمو في سبع عجاف سنبلة، لكنه صبرنا تاه في ضجيج الأماني وركب نوح قد مضى وارتحل، وكل أحلامنا أكلت يوم عمرنا أكل، وكل أفراحنا صلبت وقتلت وترملت من بعدها أرواحنا وأحلامنا. يا مريم أي حزن في أحشاء العمر قد نما فينا، قد بلغ أشده كبر معنا وانتصر. يا مريم إني هززت كل نخلات الوجود ما سقطت منها تمرة ولا أرض. ها؟ بس كسرت صبية لا. مسكة هو اسم لبنت في إحدى المخيمات، فتاة صغيرة كانت قبل 10 سنوات. أنا ما بعرفها شخصيا، ولكن صديقي لي كان دائما يلتقط لها الصور وينزل لها صور وأشوفها. خالد الشايب أتمنى أنه بخير. صورة المخيم والطفلة في المخيم واسمها، اسمها جميل مسكة. وقال: آيتك ألا تصادق الموت قبل أن تنال حظك من الحياة وتبني لك فلكا هناك حيث الأبد. مسكة صباح صباح الله يا مسكة، صباح السماء تتفتق، صباح الأرض تشقق، صباح الفاقد المفقود، صباح الموجع الموجوع، صباح القهر، صباح البرد، صباح الجوع، صباح بسمتك الجنة، صباح المسك يا مسكة. أكتب إليك من مدن العربية من خوفي، من وجعي، من قهري، من قاعي، من طيني ومن كفني. تثاءبي مسكة،
توقدي في عتمة الدمع واكتبي للساكنين تحية ملء الطفولة والحياة. تبسمي مسكا وكوني صدى الأشجار في درب المجيء، عشبا طريا ناعما هدهد الأرض المتعبة ومسح على جبينها كي تستكين. توردي توردي مسكا قبل أن يأتي المطر، في أواني المطر وبعد أن يأتي المطر، بين كل ملح وملح، حتى وإن عوت صحراؤنا وإن جف ريق الحياة، حتى توردي مسكا، توضئي مسكا، واغسلي قلوبنا بالبرق بالريحان والعنبر، ويممي شطر مقابرنا، وقولي لله كل شيء، قولي ما قاله الطفل الذي أبكى مآقينا، ثم زغردي مسكا وارقصي على جماجم من ظلوا ومن ضلوا، ولوحي للشهداء بمنديل الوطن الضائع، كبري مسكا واقرأي ألم نشرح، كبري مسكا واقرأي ألم نشرح كي يشرح صدر من رحلوا، واخشعي مسكا فصلاة الغائبين تحتاج الدموع، تعرقي مسكا من كل صوب تعرقي، وأنجبي من مسامك المسك والشهداء، تعرقي مسكا من كل صوب تعرقي، وأنجبي من مسامك المسك والشهداء، أورقي في زحمة الرصاص في السماء، أورقي بالحمام بالغمام وبالمطر، أورقي كي نولم للحياة ما قد بطن منها وما قد قتل. شكرا. مستمتعين؟ كثير؟ سيجارة؟ هليت؟ هليت؟ اطلع عشان نطريح. طيب حسن مداخلة بدك تستريح شوي. صريح؟ تخين وعندك نصين عشان دخن سيجارة دخن. عشان ينزع أخوه الثاني. يعني أنا أظن أنه محمد من أجل كتابة هذه النصوص الجميلة والمجنونة توفر له أجود أنواع النعاس، يعني يمتلك جمجمة رائعة، وهذا النعاس يؤهل أنه سيحصل على أجمل أيضا أنواع الأحلام التي تنتج هذه النصوص الرائعة، غنائية متطورة جدا في قصيدة النثر، تختلف تماما عن يعني أو مليئة حتى نقول بالدهشة وبالرعب وبالبرق وبالحب وبكل شيء جميل. أبدعت يا محمد، جميل دخل. طيب سأقرأ نص ربما يعني من باب الخروج قليلا، ونص كيف يرى محمد الأشياء، يعني يراها كما ربما أراها أنا، فأقول بعيني الخضروين أرى الشارع أخضر والأنثى خضراء، أرى لخبطت بعيني الخضراوين أرى الليل أخضر والمطر أخضر والشارع أخضر والأنثى خضراء، بعيني الخضراوين أرى الأشجار رمادية، أنا الشاعر ذو العينين الخضراوين. خلصت سيجارة؟ طب نتسلى شوي كمان. ليلة أمس حلمت بأن واحدة من أذني تحولت إلى عشبة، لكن أرنبا فاجأني وأخذ يقضمها، كان يشتم الأصوات يتحسسها ثم ينضوها
لقد أكل كلام الناس، لم أعد أسمع أي شيء. محمد خلص سيارته ونرجع لمحمد مرة ثانية. قلب للبيع. كل صباح أذهب إلى السوق، أفرش سجادتي وأضع قلبي عليها، وقصائدي التي كتبتها عن الحب، وأنادي بصوت عال مبحوح: قلب طيب للبيع، قلب طيب للبيع، يتسع لعاشقة واحدة فقط. يأتي الزبائن يقلبون القصائد، كل واحدة تقول: هذه القصيدة تتحدث عني، لكن لا أحد ينتبه لقلبي. في المساء أطوي سجادتي وأحمل قلبي وأقول: لا تجزع، ربما غدا تأتي زبونة قد تقبل أن تشتري قلبا مكسور. محمد وزيد يلا حبيبي. شكرا نايد، يعني دخلتنا موت ثاني. أنا تحملوني في نصوصي شوي، يمكن نص في أواني غيابك فيما التكرار يا أبو خالد. ولم أزل أفنى في داخلي، ولم أزل لا أصوات تسمع فيا، لا أصابع تنقر لحمي أو شفاه، ولم أزل أفنى في داخلي، ولم أزل لا أصوات تسمع فيا، ولا أصابع تنقر لحمي أو شفاه، ولم أزل ألعق ما تبقى من غيابك، ولم يزل يتلقفني غيابك يا امرأة صيرت الكون بلابل وحقول شمس، ولم أزل لما ورثت موتي فيك أشتهي الموت أكثر، ولم أزل ولم يزل يمر النهر فيا غير آبه بضفتي، ولم يزل يقيم البحر ميناء لفقدي بين أمواج التمني، ولم أزل أحاصر ما تبقى من رماد غيابك، أمشط شعر الرصيف البارد، أشهق هذا الهواء الثقيل، وأسبح على أصابعي باسمك، ولم أزل أرتب الكتب الكثيفة في الذاكرة، ولم أزل أرمم الكتب الكثيفة في الذاكرة، أحملق في رؤايا البعيدة، أعب من صدر الشفيف موعدا لم يزل يرسم أصابعك عليه، ولم أزل أهيئ للموت الكثيف مقبرة بحجم الأوجاع الوطن، ولم أزل غير صالح للشعر وللكتابة، ولم يزل يأخذني النوم الثقيل إلى دم المصلوب في العدم، وألفظ ما تبقى مني على بوابات الصباح، وأريق ما جف من ريقي وأبلع جفافي، ولم أزل أولم للربيع غيمة لم تخطر ببال سماء، ولم أزل أستيقظ على ذات البرودة في غيابك، أطلق الرصاص على رأسي كلما جف منك رأسي، لم أزل أنحرني على ذات الشرفة، أوقظ الليل لعله وأخر الصبح لعله يأتيني عنك بقبس، ولم أزل ألوح للحمام لعلي أصادق الله، لعلي أعلق في كفيك ذات تلويحة، لعلي لم أزل أستيقظ وحدي والبندقية رفيقتي لم تزل، وغيابك الممشوقة راياته دون اسمي لم يزل يكتب على ذات القبور شواهدا تحدث الراحلين عني وعنك، ولم أزل أحدثني عنك، ولا أخشى أي موت على فمك أو صدرك أو راحتيك أو حتى وحدتي، ولم أزل على مهل أضمني معتقدا بأني أنت، ولم أزل على مهل أضمني معتقدا بأني أنت، ولم أزل أمضي إلي وحدك دونك، ولم أزل أضم ما تبقى من غيابك بكلتا حنيني وكلتا اشتياقي، وكل غيابك لم يزل.
مهلا هذا الليل يدخل في لهاث الأحلام، يعب شذا ما تبقى مما مس العاشق الملقي على صدر السرير من نمش الحبيبة. مهلا هذا الليل يدخل في لهاث الأحلام، يعب شذا ما تبقى مما مس العاشق الملقي على صدر السرير من نمش الحبيبة. مهلا ربما لم يعد هنا أنبياء أو أولياء صالحين للحياة، مس الكون شيء من الشيطان فتناسل الموت في غرف النوم الوثير. مهلا ربما حط الوهم على كتف الحقول اليابسة حين كانت أعناق الزنات فوق كل شيء تمارس رذيلة الدم في ليالي العرس. مهلا الشمس الأسيرة لم تذب شبقها على جلد تلك العاشقة، كان البرد طليقا جدا يمارس شهوة الاحتكاك في زقاق المدن. مهلا يا هذه الأشياء المتهالكة، مهلا يا هذه الأشياء المتهالكة، مهلا قليلا مهلا كثيرا، مهلا قبل الحب مهلا بعد الحب، مهلا حين المخاض، مهلا مع رعشة السرير، مهلا حين الماء يصير طينا شهيا وحين ينام العراء وحيدا في عزلة المنفى، حين البعث، حين تختلق الحياة مرايا للفرح وتقتل ما تبقى من ركام الأمنيات. مهلا حين يرتبك الموتى على سرير غيابهم، مهلا حين يكفر الموتى بلذة البقاء بين فخذي الحياة ويشركون بالأزل. مهلا مهلا يا هذه الأرض التدور في ضلالات الخطيئة، مهلا ريثما تعد لي حبيبتي خرافة من مخيلة الفراشات وتهيئ لي سريرها الطري. مهلا يا هذه الأرض التدور في ضلالات الخطيئة، مهلا ريثما تعد لي حبيبتي خرافة من مخيلة الفراشات وتهيئ لي سريرها الطري وثمار الحب في سلال لذتها المضيئة ويورق الوطن. مهلا قليلا مهلا كثيرا، مهلا قريبا مهلا بعيدا، ريثما أجد ذريعة أقدم بها نهد الحبيبة قبل وبعد النضوج. مهلا كي أكمل قصيدتي وتكمل حبيبة ارتداء الصباح وشرب القهوة على أصابعي، ريثما يكمل وطني قراءة الصحيفة وتكمل أم الصلاة. للشهداء والشهيد والشهيد المشجر بالزعفران يرقد واقفا، الشهيد المشجر بالزعفران يرقد واقفا، حزم للسفر دمه عبأ كل أوجاع النبوة وأحزان المسيح وخشوع السجود، خبأ في حقيبته 74 جرحا أو يزيد ومضى مدججا بالوطن. والشهيد يقطف اسمه من عنق اليقين وبكتابه المبين يفتدي الحمام، يخرج عاريا تحت الرصاص والمدافع وصهيل الدمع وبكاءات الطفولة كي تزغرد له أمه وتكتب على شاهد قبر على شاهد بقائه من هنا نهض النبي. والشهيد يخرج عاريا تحت الرصاص والمدافع وصهيل الدمع وبكاءات الطفولة كي تزغرد له أمه وتكتب على شاهد بقائه من هنا نهض النبي. والشهيد يمتطي الريح ويمضي، سرجه سابح ويمضي، خيله الريح ويمضي، سيفه شمس ويمضي، جرحه ماء ويمضي، صمته حياة. والشهيد لما تفتقت من دمه الرؤى خشعت له كل أركان الوطن. والشهيد
له رب يذكره في الخلد حيا ما قتل، وفي حديث الخيول وعويل الريح وصوم الحمام وبعث النخيل وخشوع الغابة المخيف وفي التراب والوطن الذبيح والشهيد. والشهيد واضح كالبرق وكابتسامات الرصاص إذ تشتهي موتا تعجل بين طيات الحياة. مقتطفات خفيفة. نمشك نمشك بشارة الرب نبي يمشي على ماء. نمشك بشارة الرب نبي يمشي على ماء ويتلو سورة النهد من السرة إلى مفترق النحر. هكذا كان في غار جسدك يتأمل دهشة الضوء حتى صار سنابل قمح وعصافير يمارسن التحليق في سماء صدري. وحدك كنت تنبتين بي إلى أن صرت غيمة، ثم تحولت إلى ماء تطفو عليه أفلاكك وتمشي فوقه الأحلام. يا أول ما قال الرب على مسامعي، يا آخر ما سيقال في دراتيل الحياة. مشجرا باللوز عدت موشوما بعصافير ابتسامتك بكامل الخطيئة عدت، أبعثر ما تراكم من وجع وأفسد كحل وحدتك. فويل لي حين لا أسقط من عالي ركبتيك، وويل لي حين لا أفسد كحل وحدتك. تعثرت بالبحر لم أكن حافيا، كنت أرتدي قلبي وأقفز مثل غيمة. تعري سوف يحملك السؤال إلى ردائي، تعري جسدك عند حسن ظني، تعري ريق الماء جف، تعري كل الأجوبة ماء، تعري نهد تفتق للصلاة، تعري فائض من الحياة، يلزمني دهر من النداء، تعري ذات عناق، تعري آن أوان البعث. استراحة صلاة ليت وفرد ليت. عشان أبو يفر ليت طويلة شوي تحملونا. وماذا الآن أرض صدري واسعة، جروح قلبي واسعة، حزن السماء كبير وقلب الماء أكبر بحجم وجهك وظلك الذي يؤذن للمساء وعطرك جديلة المطر بحجم شهيق المسافة حين يعبدها الشوق. وماذا الآن تجوس يديك المدى الرحيب تتنقل كلقاح الفرح كذاكرة من بياض. وماذا الآن بعد أن غرست في وريدي الوجود ونثرت بن الشهيق في عميق أركاني واقترفتك حلما يريق دم القصيد يبيح الموت والبعث معا يبيح قتلي كلما لاحت آهات الشهيق. ماذا الآن بعد أن خرجت من رحم القصيدة حزنا شهيا، وماذا الآن بعد أن خرجت من رحم القصيدة حزنا شهيا، بعد أن صرت أجمل صرت أحلى، بعد أن قطعت أصابعي وأطلت أكمام لهفتي، بعد أن
قطعت أصابعي وأطلت أكمام لحفتي وصار الوجد شاهقا شامخا ممشوق الحنين. ماذا الآن؟ أي أنثى الوجود يا من مات فيك كان شهيدا ومن مت فيه صار تقيا. أرتقي بك إلى السماء مشهدا إلهيا لا ينتمي إلى الشرائع. أمتد بك سفحا شاهقا أعرج فيك حد الوجع والذهول حد الصهيل. ماذا الآن؟ يختمر صهيل أنفاسك في وريدي، يختمر صهيل أنفاسك في وريدي، يقتادني عطرك إلى حانات الذهول إلى قباب المساجد وصلبان المسيح. والمدى رحيب بي بك يحرس ليلنا القمر ينجب كوكبا آخر. ماذا الآن؟ أحلق فيك صوابا لا خطأ فيه، يقينا لا يشقه الشك بمنجله. أستطيب الآن صلاتك وقيامك وقعودك وخشوعك وحزنك الشتائي الشهي. أنا الآن مقتصر عليك، مختصر إليك أمضي، أتأمل الليل الطويل يشدني إليك، يترنح من خلالي خلالك خيالك ظلك ينحني إلي علي مني وفي. ماذا الآن؟ أحلق فيك صوابا لا خطأ فيه، يقينا لا يشقه الشك بمنجله. أستطيب الآن صلاتك وقيامك وقعودك وخشوعك وحزنك الشتائي الشهي. أنا الآن مقتصر عليك، مختصر إليك أمضي، أتأمل الليل الطويل يشدني إليك، يترنح من خلالي خلالك خيالك ظلك ينحني إلي علي مني وفي. يكملني حضورك الآن، يتممني أنتصفك أتقمصك، يراودني عطرك عن لغاته كي أكتبه الجديلة الأولى. تمتدين شراعا لهذا القلب، تنضج شمسك في حقول أصابعي. ماذا الآن؟ وماذا الآن؟ أكتفي بشغف انتظاري، أنتقي منك ما يؤكدني كلك المدجج بالأنوثة، ما يكونني يشكلني ما يباغتني منك أو يعمرني. أستريح على رمل خصرك واحة، أسفر عنك، أخطئني إليك، أصوبني فيك، أصيرني المسام، أقتبس منك شكل الحمام، أستعير جناح الريح، أقتص الوقت حتى أدوم فيك، أشقني لأبلعك تبلعيني، أبلغك تبلغينني، وأجيك على أحر من صيف، على أقسى من برد، على جمر، على حطب، على مضض، على شوق، مثل شمس شتاء دافئة أجيئك. أبلل ريق المسافة بقبلة، أقطع شك الغياب بضمة، تفوقني بصيرتك، تحيرني سريرتك، أرسم غدنا طفلا شقيا. وماذا الآن؟ ماذا الآن؟ وحدي أناغي شرفة انتظاري، أتهجى حروف انتظارك حرفا فحرف، قصيدة قصيدة. ماذا الآن؟ لا ضير من موتي. شكرا يا محمد جزيلا، فقد فاض المعنى أكثر مما تحتمل هذه الجمل الشعرية. أبدعت، وكل الشكر لمنتدى البيت العربي، وشكرا للجميع، شكرا للحضور جميعا. شكرا أستاذ محمد أبو زيد.